هلا والله متابعين جدي خلاص رجعنا لكم تحدي جديد، تحدي الضحك. راح نشاهد فيديوهات مضحكة وراح نسوي ردة فعل عليها. يلا نبدأ. طلع 20 مليون مشاهدة في فيديو واحد بس. الطريقة كلش سهلة وما تحتاج منك لا أصوات ولا هاشتاجات ولا تستخدم سؤال، بس مجرد تفتح الفيديو وترجع لورا شوية وتطلع. يا ابوي اخ. Bitch, I get out me. Many more.